السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مطبخكم حسن، عاملين ايه؟ وحشتوني. بصوا يا جماعة، دي شوربة مغلية. شوربة ايه؟ شوربة الفراخ. دي ايه؟ الخبيزة اللي احنا خزناها مع بعض. هنا شوربة مغلية اهي، ودي الخبيزة اللي مسلوقة. غسلت، قطفتها وغسلتها هي والسلق والكزبرة والشبت، وحطيتهم في مية مغلية. سلقتها وما بردت ضربتها في الخلاط وخزنتها كده في الكيس. انتوا ايه شايفين اهو. شوف بقى عشان انزلها من الفريزر غليها لها الشوربه بتاعتها. هعملها على فراخ، هتشوفوا دلوقتي. هقص بقى الكيس كده او افتحه من هنا وافضيه فيها. نزلها من الفريزر بقاله ايه مثلا بتاع 10 دقايق ربع ساعه كده، قبل ما الشوربه غليت، وهحطه فيها. هرجع مع بعض وهشوفه بقى ايه ما افتحها واحطها فيها. افتحها من هنا كده وافضيها. بس يا حبيبي بقى الخبيزه لما فضيتها من الكيس، بصوا حطيتها هنا بقى ايه كده على مقدار شوربه صغير. ليه؟ عشان مثلا تبقى تطلع خفيفه. لو احتجت شوربه لقيتها تقيله، لو احتجت شوربه، بصوا لسه ايه فيها قطعه اهي ما ساحتش. هتغلي بقى وتسيح، نرجع مع بعض ونشوف الدنيا فيها ايه. وهنا ايه محضره لها شوربه برضو. قلت ايه هتطلع خفيفه ولا تطلع تقيله؟ هتطلع تغلي والاقيها تقيله، اقوم ايه مزوده شوربه ايه مغليه برضو. وهنا محضره لها التوميه، بحضرها كده لما تفك وتاه توم وايه وشبت وبقدونس وكزبره محمراهم، فرمهم ايه مع بعض. ضربهم كده في الكبه، ضربه طحنهم في الخلاط، طحنهم في الهون ناعم. انتوا تحبوه خشن براحتكم. مطيه كده عليها قبل ما ايه تاخد ايه بالراحه كده بشويش عليها، قبل ما دي ايه تبتدي تغلي 5 دقايق 10 دقايق ومقيت الشهر. بصوا كده. وهنا معانا ايه صينيه بطاطس اهي، حاطه فيها الفراخ ايه خدت وش اهو. لسه لما تخلص بقى كله كده يبقى واخد الوش زي بعضه كده، او ايه طفي عليها. الفراخ لسه هتاخد وش كمان. شايفين منظر جمالها وحلاوتها؟ هخليها ايه طاقه كمان، وبعدين ايه نشوف هيحصل ايه مع والخبيزه محمره. بصوا حطيت في الفرن عيش حمصته. ايه بتحب هي العيش الناشف الخبيزه. متحطوش على بعض لما يطلع من الفرن بقى كده عشان ايه ما يطروش، تهويه كده وتاكلوه بايه بالهنا والشفا. شايفين محمر هنا اهي، وهنا دي هتبتدي تغلي اهي. ديت الخبيزه وحاطه فيها معلقه رز زي دي كده مستويه. المنظره يعني كويس ان انا محطتش ايه الشوربه كلها، طلعت يا دوب المقدار اهو. ودي لما بتقعد بتتقل. شايفين هتبتدي تغلي. وهنا بقى بحضر لها التومه بتاعتها، هغطيها بقى كده وهنرجع مع بعض ونشوف اما دي تغلي وتستوي 10 دقايق، اكتر حاجه كده 10 دقايق، عشان ايه تبقى تغلي غلوه ايه مع التومه. ونشوف برضو صينيه البطاطس هصلها ايه، ونشوف جمال وحلاوه العيش. بصوا بقى يا حبايبي، لما رجعنا تاني التومه هنا اهي بتتحمر اهي، بتكمل تحميرها على نار هاديه. والخبزه اهي بسم الله ما شاء الله لما تستوي كده كده بقى ايه 7 دقايق 10 دقايق على النار، ودي ايه اتحمرت كده. انا معليه كل النار كده اهو، ربنا يكتر شرها عشان ايه تشوفوا القصه والحكايه ايه. ده الشبت والبقدونس، الشبت والكزبره اللي مطلع على النبي، الشبت والكزبره والثوم مطحونين مع بعض. وبرده هنا الخبيزه معاها سلق شبت كزبره ومسلوقين مع بعض. نحط النار كده عشان ايه الحاجه تتحرق وتبقى النتيجه مش حلوه، مش هتعجبني. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. كده حلو قوي. نطش بقى كده لو حلاوتها هتشموا الريحه يا جماعه. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. ده انا منزله كيس خبزه من اللي انا ايه فرزناه مع بعض.
رجعنا في فيديوهات مطبخ ام حسن وايه تخزين الخبيز. بص وهي ايه لسه طالعه كده وبتبقى جميله. نرشها بقى كده مع بعض. صلي على النبي. حلوه بيها اهي، طلعت حلوه وجميله اهي. هفضلها مع نفسي بقى كده واجي اوريها لكم عشان ايه بصور كده ومش عارفه. قلت برضو عشان التومه اللي فيها في الطبق تغلي بيها. هنرجع مع بعض ونشوف الدنيا فيها ايه. بص يا حبايبي بقى هي بتغلي كده. بسم الله ما شاء الله. جميله بحلاوتها. اللي عايزه كده تقيله زي كده براحته، اللي عايزه خفيفه براحته، كل واحد ومزاجه. وفي على فكره بتشربها بالثوم بس، يقولوا ايه طعمها سكر سكر سكر. يقولوا ايه ما احنا حاطين في قلبها الشبت والكزبره، ندشها بالثوم بس براحتكم. كل واحد تبع ايه اللي هو عايزه. بصوا البخار بتاعها طلع وجمالها وحلاوتها. والله يا جماعه لو انتوا معايا هتشموا الجمال والحلاوه. هنطفي بقى عليها ونرجع ونشوف لما نغرفها بقى والدنيا هتبقى عامله ازاي. بصوا يا حبايبي الخبزه اهي لما غرفتها. بصوا اللي عايزه بقى تقيله كده حلوه تقيله، اللي عايزه كده خفيفه تخلوا بالكم. كل واحد يا جماعه ومزاجه وبراحته. والباقي اهوت ايه في الحل. عرفت طبق هنا طبق ايه شوربه خضروات. ما لقيتش لسان عصفور حضرت شويه شعريه يعني اتصرف. وهنا ايه الترش جميع انواعه زي ما انتوا عايزين، الجزر الخيار اللفت كل حاجه. ايه حط اللون ده جاي منين؟ اللون الاحمر ده جاي منين؟ اهو من البنجر. اللي مش عارف البنجر اهو جبت واحده وقطعتها وحط مع اللفت وتبقى الجمال والحلاوه دي. وده بتقطعيه بالايه باي سكينه مشرشره يطلع الحاجه النتيجه دي. وديت ايه الشوربه، شوربه خضروات. كان عندي شويه شوربه لحمه عملت بيها، او عايز تعملي بشوربه الفراخ براحتك. نشوف بقى صينيه البطاطس عامله ايه. اللهم صل بالفراخ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هنرجع مع بعض ونشوف يا جماعه عشان ارصها لكم صح. بصي يا حبايبي بقى صينيه البطاطس بالفراخ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. تستاهل بقكم طبق الشوربه وطبق الخبيزه كل حاجه كده قدامكم. بقى من الايه الخبيزه والعيش الناشف. دي عايزه ايه العيش الناشف يا جماعه. الجمال والحلاوه. تدوقوا بقى الجمال والحلاوه دي طعمه طعمه طعمه. نجيب بقى العيش كده وتشوفوا الحلاوه. شايفين جماله وحلاوته. حمصته في الفرن. ودي صينيه الفراخ ودي الخبيزه وشوربه الخضروات والترش جميع الانواع اللي انت عايزاها. تعملوا كل حاجاتكم في البيت يا جماعه. يبقى الاكل في البيت جميل قوي قوي قوي. انا عايزه اجيب ايه صينيه الفراخ هنا عشان تشوفوها. الاضاءه ظلمها يا جماعه. طالعه حاجه هتمسكها بقى بالفوطه عشان طالعه من الفرن وسخنه سخنه سخنه. بسم الله الرحمن الرحيم. هظبطها واجيلكم. بصوا يا حبايبي بقى صينيه البطاطس. الكاميرا ظلمها يا جماعه منوره. بسم الله ما شاء الله. والله جميله جميله جميله. ودي الخبيزه والترش بجميع انواعه. شوربه الخضروات عشان البرد والدفء صدركم يا جماعه. والعيش المحمص عشان ايه في الفرن عشان الخبيزه. بصوا الجمال والحلاوه بقى. عايزاكم بقى تقولوا لي كلمه حلوه كده يا جماعه. وشكرا للي اشتركوا. صينيه البطاطس بقى يا جماعه. قطعت البطاطس حلقات والبصل حلقات والثوم حلقات ودعكتهم كلهم وتدعكي ببعض بالملح والفلفل. خلاص تضربي الطماطم. اول ما تضربي الطماطم يكونوا هما ايه البطاطس مع الفلفل مع البصله مع الثومه كله مسك كده نزل حلاوته مع بعضه. تكوني ضربت الطماطم واضربيها عليها وتحطيها عليه وتستوي بقى جمالها وحلاوتها. الفراخ تكوني مديها ايه عمال ما بتحضري البطاطس وكده تكوني مديها ايه غلوه كده او حاجه وتديهم كلهم مع بعض يغلوا سوا. تبص تلاقي بقى ايه البطاطس والفراخ والبصل والثوم وورق اللورا وكله يغلي كده وياخد جماله وحلاوته. طبعا كنت شايله طبق ايه شوربه للخبيز ما حطيتوش كله، حطيت نصه كبشتين كده على كيس الخبيز. هي قلت لي لا تطلع خفيفه عوزت ازود
ما لقيتش عوز، لقيت المقدار بسم الله ما شاء الله. وده الترشي، جزر على لفت على خيار على فلفل على زيتون، على الحاجه اللي انت مخليها في البيت كلها. اللون ده منين؟ من البنجر. بس البنجره دي عشان اللي مش عارفه البنجر، شايفين البنجر اهي عشان تشوفوا شكلها. دي اشتريت الحاجه وانت كان ليا مش عارفه جنيه ولا نص جنيه، خدته عليها. طلع اخد بنجر ايه لللفت، تقطعيها وتقطعيها كمان على السلطه. ولو عايزه تقطعيه وتسلقيه زي الجزر، معامله الجزر بيبقى مربى البنجر مع الجزر كده طعم جميل وخراف، حاجات حلوه يعني. اهي صينيه البطاطس الجمال والحلاوه والطعم، عشان انتوا معايا يا جماعه بالفراخ. بصوا بقى انا بعمل ايه، بجيب الفراخ اقطعها، احط الوراك لوحدها والصدور لوحدها، عشان لما تطلعي يبقى كله ياكل مره وراك، كله ياكل مره صدور، يبقى كله ايه استفاد من هنا ومن هنا. عشان الولاد يقول لك ايه، لا انا عايز الصدر، لا انا عايز الورك، كله مره كده ومعوديهم على كده، عشان ما يروحوا بيوتهم يبقوا بياكلوا ده وبياكلوا ده، ما يعملوش مشكله كانت بنت ولا ولد. تقولش جوزها لا انا باكل صدر، هو يقول لها لا انا باكل صدر، يبقوا هما الاتنين هياكلوا الصدر ازاي؟ طب والعيال لا، في الاول هياكلوا كل واحد صدر، تاني مره ورك، طيب اتراضوا. طب هما العيال يخشوا، لا العيال يخشوا يلاقوا ايه، بابا وماما بياكلوا مره الصدور ومره الوراك، وكده طول عمرك تجمعيها. وهتشوفوها بقى في فيديو انا هعمل لكم ليها قصه وحكايه وروايه، والله العظيم هتتفرجوا على جمالها وحلاوتها. كنت بحضر لها ان شاء الله يا رب. ونورتونا وشرفتونا في قناه ام حسن، ربنا يخليكم يا رب. رايكم في العيش ده بقى، التحميصه الحلوه دي. بس تفردوه بقى عن بعض عشان ايه ما ينشفش ما يطراش، يفضل كده ايه متهوي. لو حطيه على بعضه هيطرى، خليه كده ايه متهوي جماله وحلاوته. شوفي العيش حلو ازاي، بسم الله ما شاء الله. اللي عايز بقى جنب دي، جنب الفراخ وبطاطس رز اعملي له براحته، عشان دي اساسي بتبقى. الرز في ناس اساسي عندها البطاطس والرز، اعملي لهم يا جماعه مفيهاش مشكله. كوبايه رز كوبايه شعريه وحمريهم، وكوبايه الرز بتاخد ايه كوبايتين ميه. حمرت الشعريه، غسلت الرز غسله خفيفه بسرعه كده عشان ما يبصش منك، وعشان ما يعجنش وما تعمليه. حمرت الشعريه اللون البامبا الحلو ده، تقومي عامله ايه كوبايه الرز غسلاها وحطها عليها وتقلبيها تقليبه والتانيه بالملح والفلفل مع بعض. وتحطي كوبايه الرز دي اللي كيلتي بقى الرز، تكيلي بقى كوبايتين ميه يغلي، وتقوم مطيه عليه زي الشمع ويتشرب، ويبقى جماله وحلاوته مع البطاطس.